رحمك الله يا مالك بن أنس، رحمك الله. لقد كنت حصنا من حصون هذه الأمة، وخير معلم استقينا منه العلم، رحمك الله. تفضلي يا أم خالد، تفضلي. أتذكرين يا أم أحمد يوم جئتك ومعي نسوة من الحي ليقرأ أحمد رسائل أزواجهن؟ أجل أذكر يا أم خالد، أذكر. كانت من بين أولئك النسوة أم عمر الدمشقية، زوجها يعمل حائكا للسجاد والحصر. أجل تذكرتها، ما بها؟ لقد طلبت مني أن تحيكي لها سجادة، وقد أرسلت هذا الصوف لتباشر عملك. تأخذ أم عمر الدمشقية ما تحيكينه لزوجها ليبيعه في السوق، ثم تعطيك أجرا بعد أن تقتطع ثمن الصوف. ما رأيك؟ جزاك الله خيرا يا أم خالد، وجزاء أم عمرو مثله. ولكن ماذا يا أم أحمد؟ ولدي يا أم خالد أخشى أن يبتئس ويمتعض. ولم؟ أيزعجها أن تكسب أمه مالا حلالا في وقت فراغها؟ ولدي يا أم خالد يشعر أنه القيم على البيت والمسؤول عن أمر أمه، وهذا ما دفعه للعمل من قبل. ولولا أنني أقنعته بأننا لسنا بحاجة لمزيد من المال لما ترك عمله وتفرغ لطلب العلم. حاولي إقناعه يا أم أحمد. سأحاول. حدثنا يحيى بن سعيد قال: حدثنا سليمان بن يسار، بل عن سليمان بن يسار، عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن سبيعة بن الحارث وضعت بعد وفاة زوجها ب20 ليلة أو نحو ذلك، وأرادت التزويج، فقال لها أبو السنابل: ليس لك ذلك حتى يأتي عليك آخر الأجلين. فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: تزوج إذا شاءت. ما الفرق بين حدثنا فلان وعن فلان؟ ما لكم قد أسقط في أيديكم فكأن على رؤوسكم الطير، لا تستطيعون حيلة ولا تجدون جوابا؟ حسنا أيها الفتى الشيباني، يبدو أنه ليس لها إلا أنت يا أحمد، هات ما عندك. الفرق يا شيخنا أن صيغة حدثنا صريحة في أن الشيخ قد سمع مباشرة ممن يروي الحديث عنه، بخلاف صيغة فلان عن فلان فليس فيها تصريح واضح بالسماع. بارك الله بك يا أحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. أحسن الله عزاءكم في وفاة مالك بن أنس إمام دار الهجرة. إنا لله وإنا إليه راجعون.
أعظم الله أجرك وأجركم. أحسن الله عزاء أمير المؤمنين في وفاة الإمام مالك بن أنس إمام دار الهجرة. إن المصاب لجلل، وأن الفاجعة بأبي عبد الله العظيمة. غفر الله لنا وله وجزى الإمام عنا كل خير. إن لله ما أخذ وله ما أبقى، ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أبقى، ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. إنا لله وإنا إليه راجعون. أي خسارة حلت بأمة الإسلام بعد رحيل الإمام مالك بن أنس. كم كنت أرجو أن أكون يوما أحد طلابه. رحمك الله وأسكنك فسيح جناني. حمدا لله على سلامتك يا ولدي، حمدا لله على سلامتك. سلمك الله يا أمه، سلمك الله. يا ولدي، حسبت أن الموت سيعاجلني قبل أن تكتحل عيناي بمرآك يا ولدي. أطال الله في عمرك يا أمه وحفظك من كل شر ومكروه. الحمد لله. وكيف حالك أنت يا ولدي؟ الحمد لله، أنا بخير ما دمت قد وجدتك بخير. الحمد لله. وكيف حال الإمام مالك؟ أحسن الله عزاءك في الإمام مالك. إن لله وإنا إليه راجعون. أو قد مات إمام دار الهجرة؟ أجل يا أمه، قد سبقنا إلى ربه. اللهم ارحمه، اللهم اغفر له. رحم الله الإمام مالك وألحقنا به على الإيمان. اللهم آمين يا رب العالمين. هون عليك يا ولدي، هون عليك. الحمد لله، إنه قضاء الله ولا راد لقضائه. لقد أخذت بطلب أمير المؤمنين، فلم أجد الساعة من يقوم بهذه المهمة الكبيرة يا مولاي. فمهمة الوصاية على الأمير المأمون كما أسلفت يا أمير المؤمنين مهمة كبيرة، ويجب أن نحسن لها الاختيار. وأنت يا أبا الفضل، هل غاب عن ذهني كما غاب عن ذهني حاجب أمير المؤمنين الفضل بن الربيع؟ أظنني أعرف رجلا جديرا بهذه المهمة الشريفة يا مولاي. لا حرمني الله من حضور بديهتك. قل لي من هو؟ كنت قد حدثتك عنه يا مولاي. فتى شديد الذكاء، واسع الثقافة، شديد النباهة، وأظنه أنسب من نكل إليه تلك المهمة. ومن هو؟ الفضل بن سهل السرخسي. الفضل بن سهل. الفضل بن سهل، أليس هو ذلك الشاب الذي طلبت إليه نقل كتاب من الفارسية إلى العربية وعجبك صنيعه؟ هو بعينه يا مولاي. تراه مناسبا يا أبا الفضل؟ لولا ذلك ما حدثتك عنه. والرأي رأي أمير المؤمنين، فإن رأيت أتيتك به، فإن شرف بإعجابك كان لنا ذلك، وإلا
بحثنا عن غيره. نعم الرأي يا يحيى، نعم الرأي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أريدك في حاجة يا أحمد. مرني يا عامر. لا أمر الله عليك ظالما، إنما قصدتك في حاجة. إن كنت أقدر عليها فحبا وإكراما. ليس لها إلا أنت إن شاء الله. إنها ليست صعبة كثيرا، أو لنقل ليست مستحيلة، إنما هي يعني ماذا أقول لك؟ عامر، إن كانت سهلة فاذكرها لغيري أو اذكرها لي في الحال. تفضل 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 تفضل. ربما كانت أمي تراقبني من أحد الأزقة، إنما قصدتك في أمر تبلغه إلى خالتي أم أحمد. خيرا. عروس، أريدها أن تجد لي عروسا. عامر، من العادة أن تبحث لك أمك عن عروسك، لا أن تبحث لك أمي. أمي يا أحمد بحثت ولم تجد، لعل حظي العاثر حال بينها وبين وجدان فتاة مناسبة. أريد من خالتي أم أحمد أن تجد لي تلك الفتاة، فأنتم يا أحمد بيت علم وتقوى، لعل الله يفتح الخير على أيديكم. لا أدري ما أقول لك يا عامر، ولكن سنرى ما يكون. تقصد أنك ستخبر خالتي أم أحمد؟ لا أدري كيف سأخبرها، أظنها ستحسبني أمزح، ولكن سأخبرها في كل الأحوال، وأمري إلى الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بورك فيك يا أحمد، بورك فيك. عسى الله أن يجعل الخير على أيديكم. قلت لكم ليس لي إلا خالتي أم أحمد، ليس لي إلا خالتي أم أحمد. بورك فيك يا أحمد. ما الداعي إلى هذا كله يا مولاي؟ إنك تخاطر بنفسك. أمني في أمان الرعية يا زبيدة. لك في العسس كفاية وغنى يا هارون. يا زبيدة، إذا كان العسس يراقبون سير أمور الدولة، فمن يراقب العسس؟ أليس العسس بشرا؟ ألا يخطئون؟ ألا يصيبون؟ العسس من الرعية، هناك الطيب وهناك الخبيث. والله ما قلت ذلك إلا خشية على حياتك، فأنت أمير المؤمنين، وإن حدث لك مكروه لا قدر الله كان وباله على الرعية أنكى من زلة أحد عمالك. الطامة الكبرى عندي يا زبيدة أن يظلم أحد عمالي رجلا يحاججني الله به يوم القيامة بظلم أصابه في دولة أنا من يقوم عليها. فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. حماك الله.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مروان، خيرا يا ولدي، ما خطبك؟ أراك عدت في غير وقتك. الحق أنني جئت كي أحدثك في أمر مهم. أمر مهم؟ خيرا يا ولدي. إنه شاهيناز. شاهيناز؟ نعم، أريد أن أتخذها زوجا لي. هذا هو الأمر الذي يشغل بالك ويعقد لسانك يا بني؟ الحق أني أخشى أن لا توافقين عليها. خشيتك في مكانها إذن. ولماذا يا أم؟ شاهيناز فتاة طيبة وجميلة، وأنا أرى أنها مناسبة كي تصبح زوجة لي. ما دمت تعرف ذلك كله، فلم الخشية إذن؟ تقصدين أن... أجل يا مروان، وأنا كنت أفكر في أمر زواجك منها منذ وقعت عليها عيناي، فنعم الفتاة هي يا مروان. شكرا يا أمه. إلى متى ستظل كالشجا في حلقي يا ابن حنبل؟ أكان مقدرا لي أن أجدك أمامي في كل خطوة حتى تنغص علي حياتي؟ أقسم إنني لن أسمح لك بالتفوق علي. لم يبقى إلا أمثالك يا ابن حنبل يتفوقون على صهيب، فكلتني أمي إن كان ذلك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ظننت أنك ستمكث في المسجد وقتا أطول من ذلك يا بني. ما هذا؟ كما ترى، أحاول أن أشغل نفسي بأمر يدفع عني السأم والملل. ولمن هذه؟ لأم عمر الدمشقية. أم عمر، إذا أنت تعملين بأجرة. وما الضير في أن أكسب بعض المال من شغل يدي وأن أشغل وقتي بشيء مفيد؟ لقد مللت يا ولدي، مللت. ألم تقولي لي أننا لسنا بحاجة إلى المال، وما يأتينا من كراء الدكان يكفينا؟ أجل، وقد صدقتك في ذلك. ولكن يا بني، أنت تمضي أكثر وقتك في المسجد، وأبقى أنا هنا وحيدة حبيسة البيت رهينة جدرانه. يمضي علي الوقت ببطء وملل، والبقاء في البيت دون عمل يمرض النفس والبدن. وأنا لي أن أقبل بعملك هذا بينما أنا أبقى بلا عمل؟ اسمع يا ولدي، لكل منا في هذه الحياة عمل مقسوم ودور معلوم، وأنا عملي الآن أن أؤمن لك ما تريد من أجل أن تكمل دراستك، وأنت دورك أن تمتاز في علمك كي تحقق ما تصبو إليه. لذلك لا أريد كلاما في هذا الأمر مرة أخرى. كنت أريد أن أحدثك في أمر يا ولدي. وأنا طوع أمرك يا أمه، وأن كنت أتوقع ما ستقولين. وما هو يا قرة عيني؟ أليس شأنا خاصا بالنساء؟ لا تنقصك الفطنة يا ولدي. وأنا طوع أمرك متى شئت.
اسمع يا محمد، لقد اخترت لك فتاة من خيرة بيوتات قريش، فتاة جميلة صائمة قائمة تعرف ربها حق معرفة. ابنة من هي يا أمه؟ ابنة نافع حفيد عثمان بن عفان رضي الله عنه. رضي الله عن جدها وأرضاها. ما أحسن اختيارك يا أمه. إذن أفهم من هذا أنك موافق. هل هناك أحد يرفض حفيدة عثمان بن عفان يا أم محمد؟ حسنا يا ولدي، على بركة الله. إذن غدا سأكلم أمها إن شاء الله ونرى ما يكون جوابها. كما تحبين. أرضيت الآن؟ ومتى لم أكن كذلك؟ إني أدعو لك صباح مساء على برك وطاعتك لي يا ولدي. يا أم خالد، جئتك في حاجة قضاؤها على يديك، وأرجو أن لا أخرج من بيتك خائبة. لا خيب الله لك رجاء، تفضلي. الحق مذ رأيت شاهيناز نالت إعجابي، وتمنيت أن تكون لي كنة، وقلت في نفسي عسى الله أن يجعلها لولدي مروان، وقد طلب مني مروان اليوم أن أخطبها له منك. ونعم الفتى مروان، ولكنك كما تعلمين أن هذا الأمر ليس بيدي، فشاهناز سيدة نفسها ومالكة أمرها. أعلم ذلك يا أم خالد، ولكنك الآن في مقام أمها، ولا يصح لي أن أكلمها في الأمر وهي في بيتك. أريد منك إن باركت ذلك أن تكلميها وتزكي لها ولدك مروان، وسأكون لك من الشاكرين. تعلمين أن مروان مثل ولد خالد، وأعدك بأنني سأحاول، ولكنك كما تعلمين إن هذا الأمر بيد شاهناز، إن وافقت أسعدني ذلك، وأن لم توافق فلا أستطيع إجبارها. جزاك الله خيرا يا أخي، وأنا على يقين إن زكيت مروان لديها فإن الخير إن شاء الله سيكون على يديك. إن شاء الله يا أم مروان، إن شاء الله. اسمعي يا فوز، إن ما تفعلينه مزعج لك ولي، فلا تصري عليه، ولن نبقى إلى آخر العمر هكذا. تحدثي عن نفسك، فأنا لا أمل ولن أمل. أيتها البائسة، أذهب عقلك؟ إنك تصرين على إرهاق نفسك دون مطائل. ما رأيك أن نجد حلا وسطا؟ أتنازل أنا قليلة وتتنازلين أنت قليلة. أعدك أنا ألا أبيعك إلا لمن توافقين عليه. ما رأيك؟ لا، ولن أوافق. لست بجارية في سوق العبيد، أنا حرة ما بقيت، ولو مت جوعا فلن أقبل أن أباع أو أشترى. ضعي هذا الكلام نصب عينيك، ولكني أراك لا تفهمين. أنت جنيت على نفسك، وهذه المرة لن أكتفي بمنع الطعام والشراب عنك. حنظلة! يا حنظلة! تعالين هنا على الفور! لا أدري ما أقول لك، فأنا في حيرة من أمري، ولكنك وقعت موقعا في قلب أم مروان، وتريدك كنة لها. ماذا؟ تريدك كنة لها. ومن قال لها إنني أريد الزواج؟ لم يقل لها أحد شيء. لقد أعجبت بك وتريدك زوجا لابنها. لا أريد الزواج. ولم؟ إن كنت هنا أو عند أهلك فقدرك إلى بيت زوجك. بل قدري أن أعود أولا إلى أهلي. شاهناز، أنا لن أجبرك على فعل ما تكرهين، ولكن فكري بالأمر جيدا.
أبرح هذا المكان إلا لبيت أهلي أو إلى قبري. بل إلى قبرك أيتها الشقية. لا وفقني الله، لا وفقني الله. خذ إذن. ولهف قلبي عليك يا شاهناز. أقسم أنني سأكون عونا لك لا عليك، وإن لم تقبلي بمروان زوجا فلن يجبرك أحد على ذلك. أيعقل أن أزوج وأنا بمنأى عن أهلي؟ كيف يكون ذلك؟ ولكن ما ذنب خالتي أم خالد وابنها أن تتحملني كل هذا العمر؟ ربما كنت عبئا ثقيلا عليهم. لقد حرت في أمري. ماذا أفعل يا رب؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا هو الفضل بن سهل يا مولاي. اقترب يا فضل، اقترب وحي أمير المؤمنين. كنت قد كلمتك عن نباهته وذكائه يا مولاي. فهذا هو الشاب الذي أوكلت إليه ترجمة كتاب من الفارسية إلى العربية؟ هو بعينه يا مولاي، إنه الفضل بن سهل السرخسي. لابد أيها الشاب أن تكون على قدر عال من الذكاء حتى يقول فيك يحيى كلاما يتمنى أمير المؤمنين أن يقال فيه في غير حضرته. ما السر في ذلك أيها الشاب؟ ها؟ أهلا بنيتي. حسبتك تأخرت في النوم فلم أشأ أن أزعجك. أجيبك إلى ما طلبت يا خالة. ماذا؟ قد وافقت على الزواج ممن أرادني له زوجة يا أم خالد. اجلسي يا ابنتي، اجلسي. ما بك أيها الشاب؟ هلا ينطق لسانك؟ ستبقى واقفا واجما أبكما هكذا؟ ما بك؟ يا أمير المؤمنين، حفظك الله وأطال في عمرك. إنما قيدت لساني هيبتك، وإن أعدل الشواهد على فراهة المملوك أن تملك قلبه هيبة سيده. أحسنت، إنه والله كلام جميل. إن كنت قد سكت لتصوغ هذا الكلام فهو جميل، وإن كانت بديهتك قد أسعفتك
فذلك أحسن وأحسن. شاهناز يا ابنتي، قرار الزواج ليس سهلا حتى تقبليه بهذه السرعة. إنه مصيرك، لا تقبليه دون قناعة لأني طلبت منك ذلك. ما نصحتك بمروان إلا لأنه فتى أمين يستحق أن يكون زوجا لك. إنما بثي وحزني لفقد أهلي في وقت أكون فيه بأشد الحاجة لهم من أي وقت مضى. ونحن أهلك. أنا أمك يا شاهناز، فهل ترضى أمك أم خالد بغير الخير لك؟ بنيتي، شاهناز وافقت على الزواج منك، وغدا إن شاء الله سنذهب إلى السوق لنشتري ما يلزم استعدادا للعرس. بشرك الله بالخير يا أمه. الحمد لله الحمد لله. ما بك أيها الفتى؟ أطار عقلك؟ من يرى فرحتك وسرورك فسيقول إنك تعرفها منذ أمد بعيد. عجبا لك. للحب على نفس سلطان يا أمه، ومتى استولى على المرء غيب عقله وأمات في قلبه كل إحساس إلا بها. وشاهناز هي التي غيبت بجمالها عقلك وخامرت ببهائها روحك. أجل يا أمه، إنها فوق ذلك، ألا تستحق؟ بلى يا مروان، ما علمت عليها من سوء، فقد حازت كل مناقب الأصالة والطهر. فنعم الفتاة هي يا بني، أسعدك الله بها، أسعدك الله، وكن لها كما تريد أن تكن لك. سأبذل ما في وسعي كي أعوضها عن فقد أهلها. أجل يا مروان، أجل يا بني، ففقد البنت لأهلها كسر قلبها. لعل الله أراد بكما خيرا إذ جمعكما، فكن عوضها لأهلها يا بني. وعدا علي يا أم مروان، وعدا علي. ما بك يا صهيب؟ أراك على غير عادتك. كيف أكون على عادتي وابن حنبل يقف عثرة في طريقي؟ إنه يجثم على صدري يحطم ضلوعي، وإن أعجزني تكسير رأسه في العلم والتفوق فلن يعجزني حقيقة. ماذا تقصد يا صهيب؟ سألقن ابن حنبل درسا لن يستطيع بعده التطلع إليه إلا كثير النظر والرأس. لن تقدم على عمل أخرقك هذا. بل أنا أخرق إن لم أفعل ذلك. أنتما معي أم لا؟ معك في ماذا؟ تتجنى على فتى لم يقترب منك وتريد منا أن نساعدك في جنايتك وحماقتك. بئس الصديق أنت يا بدر. ألسنا أصدقاء في السراء والضراء؟ بلى، أنا صديق صهيب العاقل المنصف الذي لا أتخلى عنه وقت ضيقه، ولكنني لست صديق صهيب الطائش الذي تحمله الغيرة على السفاهة. ولن أنصرك في ظلمك أبدا. أنت تخذلني إذا. بل أنصحك ألا تتمادى في غيك وضلالك لمجرد أن ظنونك قد زينت لك أن ابن حنبل يسخر منك ويشمت بك. وأنت معي أم لا؟ تفضل يا أخي، تفضل يا أختاه، أهلا وسهلا، تفضلوا.
قد أفاض الله على الإمام أبي معاوية علما جما. هذا صحيح، فهو حافظ بغداد ومحدثها، وقد أحسننا صنعا إذ انقطعنا إليه. كيف تجدك في علم الحديث؟ في الحقيقة أجد صعوبة في كثرة الأسانيد. هذا أمر بديهي، لأننا في أول الطريق وسيسهل الأمر مع الأيام إن شاء الله. أرجو ذلك إن شاء الله. خذ عني هذا. السلام عليكم. وعليكم السلام. أتريد عاملا؟ بدرهمين. على بركة الله. أنا طوع أمرك يا سيدي يا أبا الفضل. لا تستخف بما أوكل إليك يا ابن السهل، إنه بكر أمير المؤمنين وريحانته، وأي خطأ صغير مهما كان صغيرا كفيل أن يزج بك في غياهب السجون، ولن ترى الشمس بعده. اطمئن يا مولاي، اطمئن. سأحرص على ابن أمير المؤمنين حرصي على نفسي، بل أشد من حرصي على نفسي إن لزم ذلك. ستثبت الأيام كفاءتك. يسرني أن أمير المؤمنين أوكل إليك ولاية خراسان يا مولاي. بوركت يا ابن السهل، بوركت. تفضل. وما الذي يشغل بالك اليوم؟ الحق يا سيدي، يضايقني مسكني وأمي في كوخ من القصب، لا يكاد يسترنا ولا يرد عنا حر الصيف ولا قر الشتاء. ثم قلت لنفسي لو أنك أقرضتني بعض الدراهم من أجرتي لاستطعت أن أكتري دارا متواضعة تسترني. لا أرد لك طلبا، ولكن بشرط أن يكون كراء البيت على حسابي. أخشى يا سيدي أنني لن أقبل هذا، فأنت من علمني عزة النفس بعد انكسار، والكسب ولو قليلا من عمل اليد خير من تلقف الصدقات وترقب الأعطيات. كما تشاء. اذهب وابحث عن دار تناسبك، وتعال خذ من الدراهم ما يكفي على سبيل القرض. شكرا لك يا سيدي، سأكتب ديني إلى أجله وأعدك بالسداد قبل انقضاء الأجل المسمى بيننا إن شاء الله. السلام عليكم يا أم أحمد. وعليكم السلام ورحمة الله. تأخرت عني يا ولدي، أكنت عند عمك؟ لا، لم أكن عند عمي. إذن ما هذا؟ نقود؟ أقسم لك إنه بعد خروجي من حلقة شيخي. أين ذهبت؟ وجدت تاجرا ينزل بعض حوائجه إبان عودتي من عند الشيخ هشيم، فساعدته في عمله وأخذت أجرة ذلك درهمين. لا أريد أن يشغلك شيء عن دروسك يا ولدي، فما يأتينا من كراء الدكان والسجاد الذي أبيعه يسدان حاجتنا. اليد العاملة خير من اليد الخاملة يا أم أحمد. صدقت. جائع؟ أنا اليوم صائم والحمد لله. الحمد لله. صائم وتعمل في حمل الأغراض، ماذا أفعل بك يا ابن حنبل؟ آه منك يا ولدي. علي بي ما تشانين، لن تسلب حريتي مني. أنا حرة.
تحدثي بغداد عن ذكرى إمام المسلمين.